مساء النور أخواتي وعشاكم مبروكة مرة أخرى. اليوم غادي نصاوب المقروط الصينية من أسهل أنواع المقروط ومن أروعها لا شكلا ولا مذاقا. عندي هنا 500 غرام ديال السميدة. أنا هاد الكاسر كيهز عندي أكثر من 120 غرام. المهم 500 غرام. عندي هنا معلقة كبيرة ديال سكر حبيبات، راس معلقة الملحة وراس معلقة ديال البيكربونات. أخواتي أنا كنفضلها على هاد الحلويات، كتعطيه خفة. وكنخلطوا هاد النواشف مزيان، وكنكون وجدت الزبده اللي ذوبتها حتى حيد من هذاك الفائض الحليب. كاس اللارب، وغادي نكمل الكاس بالزيت. طبعا ممكن ديروا نص نص، ممكن ديروا مثلا كلها زيت، ولكن المذاق اخواتي كيفرق. نخدموا مزيان هاد الزبده اخواتي مع السميد حتى يتلبس لنا الحبيبات نتاع السميده باليدام. نخدموها مزيان اخواتي، واخا تاخذنا شويه الوقت، ولكن هذا كيضمن لنا نجاح ديال هاد المقروط ديالنا. هنا خديت نص كاس ديال الماء، وغادي نكمل. كما قلت لكم هذا راه كبر من كاس العنبه، يعني الى كاس العنبه غنديروا نص ماء نص زهر، وغادي نبداو نخلطوا. ما نعجنوهاش اخواتي، فقط غادي نلموا هاد السميده ديالنا لا غير. ودابا اخواتي غادي نوجدوا العقده ديال التمر. انا خديت تمر عادي فورته هنا من بعد ما عجنته مزيان. وعندي هنا معلقه ديال الزبده صغيره، كما ممكن تستعملوا اخواتي يعني التمر اللي كتكون موجوده هكذا الخاصه بالحلويات. ضفت واحد راس معلقه ديال القرفه ومعلقه كبيره ديال الجنجلان. طبعا اخواتي ممكن نديروا الحشو بالخضه ديال اللوز اولا بالكاوكاو، ولكن انا كيعجبني المقروط بالحشوه ديالو، يعني المعتاده الاصليه اللي هي التمر. كنخلطوها مزيان، ومن بعد كنبداو نضيفو مسار حتى كنحصلوا على عقده اللي كتكون يعني سهله اننا نيطاليوها فوق داك السميد اللي غادي نحطوه كطبقه اولى. انا غادي نصايبو في هاد الصينيه اخواتي. هاد الشكل هذا راه كيتباع عند الناس اللي كتبيع مستلزمات الحلويات. هذا قياس 22 على 30. طبعا اللي بغات هاد الطبقه يعني طبقات يجوها يعني اسمك، ممكن دير المول اللي قل من هذا في العبار. انا كتعجبني يعني الطبقه تجي رفيعه وباينه. غادي نطلق هاد الطبقه الاولى كما كتشوفوا اخواتي، نقادوها مزيان باش ما تجيناش جهه عاليه وجهه يعني هابطه. دابا اخواتي غادي نطيطالي هاد الطبقه ديال التمر فوق الطبقه الاولى اللي هي ديال السميد.
نمشيو معها غير بشويه اخواتي. كما قلت لكم ما دخلتش بقيله الكميه. عندي هنا 300 غرام ديال هذا معجون التمر. كما قلت لكم انا صايبته مازيلي، ممكن نتوما ديروه اللي كيكون جاهز. ومن بعد ما كنكونوا صرحناها مزيان كناخذوا الطبقه الاخيره الكميه اللي بقات لنا، وكنحاولوا نسرحوها كذلك اخواتي باش كتجينا الطبقه متساويه، وكذلك تدرق لنا هاد الحشوه ديال التمر. ومن بعد ما سويت الطبقه الاخيره اخواتي غادي نقطع طبعا القطع على حسب الذوق ديالكم، يا كبيره يا صغيره. المهم انا غادي نديرهم متوسطين، وغادي نزينو بالمنقاش تزيين بسيط جدا. اللي مبغاش تزينو طبعا ما لها الاختيار. كندخلو اخواتي الفرن اللي سبق وسخناه، وكنقصو عليه مزيان، وكنخليوه من الفوق يعني حتى كيبان لنا انه طاب من التحت، عاد كنهبطوه نحمروه. وانا اخواتي من بعد ما خرجته من الفران كيبان لكم داك اللون زوين اللي اكتسب، رائع جدا، طايب مزيان من التحت، وكذلك اللون والاروع. ودابا كنعاود نحدد دوك التقطيعات اللي قطعت، دوك القطع اللي بان لي انها بانت لي ان تسدات، كنعاود نحددها وغادي نسقيه بالعسل. طبعا كميه العسل كتبقى على حسب الذوق ديالكم اخواتي. انا كنبغي معسل مزيان، ممكن فقط تكتفوا انكم ديروا كميه بسيطه. المقروط ديالنا اخواتي هو هذا، خليته كيتشرب العسل، اللون رائع. وكما غادي تشوفوا يعني معايا كيجي هشيش، ودوك الحبات ديال السميده مفرزين، والمذاق ما نشكروا لكمش اخواتي، رائع جدا. نتمنى تجربوه، ساهل يعني ما كيعذبناش، ما فيه لا تكوار ولا فقط كنطلقوه طلقه وحده وكنقطعوه، وها هو المقروط ديالنا واجد. نتمنى اخواتي الوصفه تعجبكم، نتمنى تجربوها
نتمنى تجيكم بالشوه. خليتكم اخواتي في امان الله.